السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ انا رجعت لكم باش غنشارك معكم الرغايف اللي كنطيب في المقله. غادي نوريكم مقادير. عندي جوج زلايف طحين فورس، هو فين هو فورس. وعندي زلافه الزرع، ماشي فينو، هذا الزرع اللي كنعجن مع الخبز. وعندي مغروفه صغيره والنص ملح. وعندي الماء دافي باش غادي نعجن. غادي نعجنو في العجانه حيت الحال بارد، نعجنو دغيا باش يوجدوا لي دغيا. غنكب الماء وغادي نعمل العجانه طيح العجانه وغنخليهم يتعجنوا. هما كيتعجنوا وانا كنكب الماء ضروري يكونوا دافيين حيت الحال بارد. قلت علاش لا ما نشاركش مع المشاهدين ديالي الميريندا ديالي اللي غنعمل. بقاو معايا حتى يتعجنوا وغادي نرجع لكم باش ما نبين لكمش الصداع ديال الماكينه. بعد ما كملت لي العجينه ديالي العجينه هي فين هي، لويتها بالزيت، دات لي غرف هذا معمر وعلين النص حد هنايا، حيت عجينه الرغايف الزرع كيديو الماء حيت خصها الخدمه مزيان عليها باش عملتهم في العجانه. وغنخليهم واحد 4 ساعه يرتاحوا لي ونرجع لكم. بعد ما رتاحوا لي الرغايف ديالي غادي نقطعهم باش غيرتاحوا شويه. عاوتاني غنقطعهم بشكل كويرات. قلت لكم هاد الرغايف خصهم يتقطعوا يتعجنوا ملخوفين شويش. غنعملهم كبارين ماشي صغارين. غنجيب واحد الصينيه بلاطو بلاستيك وغادي ندهنو بالزيت باش ما يلصقوليش. دابا غادي نقطعهم هنايا كبارين. كنعجنو في العجينه كيتعجنوا مزيان وكيطلقوا دغيا. ولا عجنهم بيدو خصهم يعطيهم الوقت. دابا البرد خصهم يرتاحوا مزيان. هاد الرغايف انا ما كنعمل لهم لا زبده لا سميده لا حتى حاجه، طبيعيين كنعجنهم نطلقهم عاديين طيبوا. حنا هنا في الشمال ما كنعملوش الرغايب مرشوشين بالسميده والزبده والزيت. الزبده كنعملوها في الرغايف ديال الفران. الحال بارد، بالنهار تبارك الله قياله الشميشه، في الليل البرد. الحراره كامله رجعت بالبرد.
ماشي بزاف، كنعمل غير ما ناكلو، صبحولنا شويه فطرو بيهم وميريندا صافي. بنادم ماشي غيبقى يعجن حتى ينسى راسو. انا ما كيعجبنيش نعمل الحاجه بزاف باش ما كنملش منها، وكنعمل حاجه اخرين عاود تقاداو لي الرغايف، عاود كنعمل حاجه اخرى. مرخوفين، الرغايف تزرع كيجيو مزيونين، هيدا مرخوفين. انا غنقطع نكمل وديك الساعه نرجع. من بعد ما قطعتهم ها هما فين هما، دابا غادي نخليهم يرتاحوا حتى كيرتاحوا باش كيطلقوا لي مزيان. هما سخونين، نخليهم غير شويه شي ربع ساعه اخرى وغادي نرجع لكم بعد ما غادي يرتاحوا لي. نزيد من هاد الميكا، نجي نغطيهم بالميكا باش ما يحملوش هذيك الوجه قاصح. دابا غنخليهم يرتاحوا شويش، من بعد نرجع لكم باش غادي نوريكم كيفاش غنطلقهم وغادي نطيبهم. بعد ما ارتاحوا لي الرغايف دابا غادي نطلقهم. انا عملت المقله السخون، مقله الحديد، اي مقله عندكم. انا عندي مقله الحديد كنعمل فيها الرغايف، واخا كحله راه ماشي هاد الكحوله هي هيدا، واخا كنحكها ما كتخرج لي شي، حيت الا حكيتها بالزايد تقدر تلصق لي الرغايف. انا كنطلق الرغايف غير بالزيت. انا قلت لكم ما كنعملوا لهم لا الزبده لا ديك سميده ولا فينو، لا كنعمل لهم غير هيدا. ملي كنشهاهم هيدا كنعملو بالطريقه ولكن هنايا بزاف هنا في الشمال كيعجبونا الرغايف هادو، خصوصا حنايا العائله ديالنا كيعجبونا هاد الرغايف هادو اللي عندنا حنا كيدوروا في الدار ديالنا. تقدر تقطعوهم وتفزقوهم بالمرق كنقولوا لهم حنا التريد. دابا شي نهار نشارك معكم التريد ديالي بحال هيدا الرغايف كنعملهم وكنفتحهم وكنقطعهم وكنعمل جداد يطيبوا طريقه التريد وكنطيبهم. ها هما فين هما. دابا غنعمل شويه في المقله د الزيت، غنهز الرغيفه ديالي نقولها هنا. غنعاود لكم اخرى كتكون وحده كطيب وهي اخرى كنطلقها. بارد اليوم مغطياهم باش يبقاو سخونين. الرغايف الزرع كنطلقهم، انا ما كنطلقش الرغايف. كاين الناس اللي كيخليوهم هيدا وكيجمعوهم عاد كيبداو يطلقوا. انا كيعجبني نجبد الرغيفه كتجي بحال ورقه، كنقطعو مشي كنحاول معاهم. ها هما غنوريكم كيفاش طلقت الرغيفه. ها هي طلقتها بحال ورقه. هذه ملي كتولي لي هيدا كنجيب الزيت كنرمي الزيت عليها وكنقلبها. تبارك الله شوف كيف كيوليو كيتنفخوا. دابا غنجمع هذه
كنعملش بزاف الزيت في الرغايف هنا، كيعجبنيش الرغايف معمرين بالزيت، كيجيوني نشفانين. ديك التنيات طلقوهم باش ما كيجيوش بالعجين من هادو هدا. دغيا كيطلقوا لي هادو، كيوجدوا لي داغيا. دابا غنعمل بهم ميريندا، وفي الصباح عاود تيصبحوا ان شاء الله. عاود نرمي هادي في الطيب، وملي كان انا ما كنعملهمش الا بعضهم، كنجبر واحد الشبكه هادي الا كتشوفوها هادي ديال الفران، وكنزل عليها الرغايف باش ما كيتعجنوليش. شوف ها هي فين هي، شوف تبارك الله كيف هي مذهبه سخونه سخونه. دابا البرد شي براد درتي بالنعناع والشيبه. نيت عندي النعناع دابا غرسه، دابا نوريه لكم. شهاني وهاد النعناع هو اللي نوضني نعمل الرغايف. جابوا لي الراجل من الغرسه لواحد السيد ديال جارنا، جاب لي بقوله. نضعوتها غدا نغسل البقوله ونقطعها بحال ديك النهار، باقا لي زايده عاود على ديك النهار. باقي الرغيفه مزيان. من العائله دائما كيعجبهم الرغايف ديالي، خوتي كيقولوا لي كيعجبوني الرغايف ديالك مطلوق مزيان. عندي واحد ولد اختي صغير يلاه عنده 3 سنين، كيبقى يقول لي اعمل لي الرغيفه خالته. كيعجبوه الرغايف ديالي، وتبارك الله صغير هو كيعجبوه الرغايف ديالي. غادي نقلب هادي. دائما نعملوا لها الزيت، كنعمل لها الزيت من فوق صافي ما كنزيدش الزيت، كنعمل لها غير الزيت من فوق، كنقلبها بديك الزيت كطيب. شتيها كيف كتنفخ؟ شوف كيف كتنفخ تبارك الله، كتجي مورقه. شوف ها هي فين هي. تخشات لي هنايا. سمحوا لي مشاهدين ديالي الا كنت كنشهيكم. حاجه ساهله، غير نص كيلو د الطحين، ايوا تنوضوا تطلقوا الرغيفات ديالكم. انا هنايا ما كنشري حتى حاجه، فتحوا لنا هنايا الحوانت د هاد الرغايف والحرشه، ولكن هنا ما كتمكنليش الماكله الزنقه، خصوصا د هادشي د الاحياء شعبيه ما كتبغيش تهود لي. غنزيد نطيب معكم وحده اخرى. ها هي حمرومشي بزاف، غير هيدا ذهبين. غنهز الرغيفه ورميها هنايا. هذا الرغايف الزرع غزلان، تحمق الرغايف بالزرع الريحه ديالو كتعطي واحد الريحه مزيانه. الزرع كطيب مع الزيت. بغيتو تعملوا شويه زيت د العود، انا ولادي ما كتعجبهمش طيبات زيت د العود في الرغايف. حتى الاخر عاد كنعمل واحد الجويجات ليلي كيعجبوني.
عملتهم كبارين. كاين رغيفات كيعملوهم صغارين، هادو الزرع كنعملوهم كبارين. كاينين د الفورس كنعملو مستويين فيهم شويه دفينو بحال هيدا، بحال كيجيو صغيورين عاود كيجيو مزيونين. كنعمل شويه الزيت في الوسط، كنجيب هادي مع هادي وكنجيب هادي مع هادي، ماشي كامله غير نويز ديالها. بزاف ديال الناس غادي يقول لك حنا ما كنعرفوش نعدلوا الرغايف، كتورينا. راه دائما كنقول انا كنوري المبتدئات. كاين بنيتات كيعرفوشي، كاين العريسات صغارين كنوريوهم بحال اللي تعلمنا حنايا، كنوريو عاود حنا وراونا عاوتاني حنا كنوريو. منقردوش هادشي، حتى حنا الوالدين ديالنا وراونا كيفاش نطلقوا الرغايف. ايوا انا كنت صغيره وكنطلق الرغايف، عندي 15 سنه وكنطلق الرغايف. عزيزه الله يرحمها مسكينه كانت دائما كتقول لي اجي بنتي تعمل لي الرغايف، كنعمل لها الرغايف. وتعلمنا في الديور ديالنا، في الديور الوالدين ديالنا. نهار اللي جوجنا جانا هادشي ساهل، ما جانا شي واعر، جانا ساهل. حتى واحد ديك الساعه ما ورانا. نهار اللي عملت المقلاة الرغايف وعملت الرغايف جاوني عاديين. ها هي الرغيفه كطيب. ها هي شو كيما منفخه هنايا. كنعملها ديريكت، ما كتبقاش ترتاح عاد كنبدا. انا قلت لكم هادو تقدروا تفتحوهم، كتفتحوهم عاوتاني هيدا مطيبين. ديك الساعه كنفتحو من هنايا، كنفتحو من هنايا وكنبدا نقطعهم، كنعملهم تريد. دابا نشارك معكم عاود شي نهار تريد. بارك عليها. ها هي دابا غنوري رميه اخرى. كنعمرو شي بزاف بالزيت. الاخرى كطيب، وهذه كنطلق هذه عاود. نوريكم كيفاش نجمع هادي عاود. كنجيب هاد القنت هذا كنجيبو من هنا للوسط، واخا تقطعت لي. وكنجيب هادي من هنايا وكنغطي بها ديك الثقبه، باش ديك الساعه ملي كنقيها في المقله وكنقلبها كتنفخ لي. كنجيب هادي عند هادي، ما كنعملش الزيت، كنعمل الزيت غير في الوسط في الاول. كنجيب هادي كنجيبها فاينه وكنديها شي تنلقى ندليهم. دابا هادي غنوريكم هادي شو كيف ولات بحال طايبه. ودابا غنرش الزيت وغادي نقلبها. ها هي طايبه دابا. ملي كطيب من فوق ما كتبقاش العجينه، كتعرفوها من تحت طابت، باش ما كتجيش يابسه ولا كتجي محمره مقرمله، كتجي رطيبه. ها هي فين هي كتجي رطيبه. شوف ها هي كتجي مقرمله ورطيبه. شوف رطيبه وهي محمره، هادو محمرين. نطلق هادي على بعيد ما نطيب لي هادي.
هي هادي، هي عليه الطيب، نقلبوها شويه ندوروها. هادي من هنا باقا شويش، غادي نعمل لها هيدا الطيب من هنا، وبقاو معايا حتى غادي نكمل الرغيفات ديالي، وديك الساعه غادي نوريكم. هذا هو الشكل النهائي ديال الرغايف ديالي د المقله. وما هادو هاهما، شوفوا كيفاش كيجيو مرخوفين، ها هما كيجيو غزلان ورطيطبين. وهو هذا النعناع اللي هدرت لكم عليه، هذا هو اللي جعلني نوض نعمل رغايف شهاني د الغرسه. وهاد الرغيفات كتاكلوهم بالعسل والفرماج والجبن بلدي باش ما بغيتو نتوما، والصحه والراحه. وما تنساونيش بالكومونتيرات الزوينين ديالكم واللايك. والسلام عليكم.